السادة والسيدات رؤساء المصالح الخارجية بجهة بن خليفة، يسعدني في البداية أن أتقدم بالشكر الجزيل للسيد والي جهة بن خليفة على تفضله برئاسة هذا الاجتماع الجهوي البين القطاعي الهام الذي يعتبر الأول من نوعه على مستوى جهة بن خليفة بعد انعقاد أول اجتماع سنة 2013 في إطار الجهة الأزلة القديمة. هذا اللقاء هو اللقاء الأول على مستوى جهة بن خليفة التي نتمنى منه أن يكون انطلاقة فعلية للنهوض بصحة هذه الشريحة المهمة من المجتمع المغربي. يسعدني كذلك ويشرفني أن أتقدم أمامكم بعرض مقتضب حول الخطوط العريضة لبرنامج العمل الجهوي البين القطاعي للصحة المدرسية والجامعية وتعزيز صحة اليافعين والشباب 2020-2023 لجهة بن خليفة. محاور العرض كما هو متين أمامكم يتضمن على النقاط التالية. هناك مقدمة عامة، كذلك بعض الأرقام والمؤشرات المهمة التي تخص بالأساس فئة الشباب واليافعين بجهة بن خليفة، أهمية تعزيز الصحة بالنسبة لهذه الفئة من المجتمع، الإطار المرجعي لصياغة المخطط الجهوي للبين القطاعي لجهة بن خليفة، البنيات والخدمات، أبرز التحديات، ثم البرنامج الجهوي البين القطاعي 2020-2023 من خلال محاور خطة العمل، وسأنتهي إلى بعض النقاط التي ستساهم أو مفاتيح النجاح التي ستساهم في تنزيل أمثل لهذا المخطط الجهوي. في البداية سأبتدئ هذا العرض المقتضب بمقتطف من خطاب الملك السامي بمناسبة الذكرى 60 لثورة الملك والشعب، حيث دعا صاحب الجلالة إلى النهوض وإعطاء الاهتمام بهذه الفئة، خاصة بفئة التلاميذ، وإعطاء الأهمية الكبيرة للمدرسة المغربية من طوق كلام صاحب الجلالة. وإذا كان الله تعالى قد وهب لكل بلد نصيبه من الثروات والخيرات، فإنه سبحانه قد أنعم على بلادنا بثروة متجددة وهي مواردنا البشرية، وفي طليعتها شبابنا الطموح المتشبع بحب وطنه والمعتز بتقاليده العريقة والمتحلي بالتربية السليمة، ومن منطلق حرصنا على جعل المواطن المغربي في صلب عملية التنمية والسياسات العمومية، فإننا نعمل على تمكين المدرسة من الوسائل الضرورية للقيام بدورها في التربية والتكوين. انتهى من طوق كلام صاحب الجلالة. كما تعرفون وكما جاء في كلمتكم سيد الوالي وكلمة السيدة رئيسة قسم الصحة المدرسية والجامعية، تعتبر الصحة والتربية من الحقوق الأساسية وأهم محددات التنمية البشرية. كما كذلك توجد علاقة وثيقة بين الصحة والتعليم، وهي علاقة وثيقة وتبادلية، لأن صحة التلاميذ لها كما تعرفون تأثير كبير على التحصيل داخل وخارج المدرسة، كما أن التلميذ يقضي جزءا كبيرا من وقته في المدرسة، وبالتالي يكون للبرامج الصحية والتعليمية أثر كبير في تغيير السلوكيات في مراحل مبكرة من الحياة بهدف تبني نمط حياة صحي. وكما جاء في كلمة السيدة رئيسة قسم الصحة المدرسية والجامعية، فإن حوالي ثلثي نسبة لطود موبيليتي، نسبة المرضى، وثلثين من نسبة الوفيات التي تهم الشباب، كما في آخر إحصائيات منظمة الصحة العالمية، هي نتيجة وتعود إلى مجموعة من السلوكيات التي تم تبنيها من طرف الشباب خلال مرحلة الطفولة، وخاصة خلال مرحلة التدرس داخل وخارج المدرسة. هنا بعض الأرقام والمؤشرات في جهة بن خليفة. يشكل الأطفال والشباب في جهة بن خليفة فئة ذات أهمية ديموغرافية واقتصادية، بحكم أن الفئة العمرية ما بين 10 حتى 24 سنة حسب إحصائيات المديرية الجهوية للتخطيط بجهة بن خليفة، تشكل نسبة هذه الفئة العمرية حوالي 25% من سكنة الجهة. وكذلك التلاميذ في وضعية إعاقة حسب إحصائيات الأكاديمية الجهوية للتربية والتكوين كيشكلوا واحد النسبة مهمة، ما يناهز 1453 تلميذ اللي عندهم إعاقة يعني متنوعة، إعاقات ذهنية جسدية إلى غير ذلك.
كذلك نسبة التمدرس بالجهة حسب الفئة العمرية، نسبة التمدرس هي نسبة مهمة حسب آخر الإحصائيات لسنة 2020 حسب الموسم الدراسي 2019-2020، هي نسب مهمة كما ترون. نسب كذلك الهدر الدراسي تبقى نسب يعني متحكم فيها، ونسب ضعيفة بالمقارنة مع المستوى الوطني. كذلك على مستوى الجهات التنمية والخنيفرة كما تعلمون تنظم وزارة الصحة بالشراكة مع الشركاء على المستوى الوطني والمستوى الجهوي كل سنة الحملة الوطنية للكشف المبكر للأمراض والمشاكل المتعلقة بالتلاميذ. هذه الحملة هذه ديال الفحص الطبي المنتظم على مستوى الجهات التنمية والخنيفرة حسب اخر الاحصائيات ديال 2018 2019 2020 كتشكل امراض الفم والاسنان واضطرابات حده البصر والسمع والامراض الجلديه والامراض الجهاز التنفسي وامراض الجهاز البولي ومشاكل النطق من بين ابرز المشاكل التي يعاني منها التلاميذ ديالنا على مستوى الجهه. كذلك حسب احصائيات المسح الوطني حول السكان وصحه الاسره ديال سنه 2018 التي قامت به وزاره الصحه على مستوى الجهات التنميه والخنيفره، هناك 9.4% من الفئه العمريه 15 سنه فما فوق يتعرضون للتدخين، 5.2% من 18 سنه فما فوق يعانون من ارتفاع الضغط الدموي، 3.3% يعانون من السكري. والنسبه المهمه هو نسبه يعني الزواج المبكر اللي عندنا اللي كتبقى الجهه ديال البنين والخنيفره هي الجهه الاولى على المستوى الوطني بنسبه 8.4% من الفتيات في سن المراهقه والذين انجبوا في سن مبكره. هنا يتظهر يعني الاهميه لتعزيز الصحه في الوسط المدرسي في وسط التعلم. كما تعلمون الامراض والاضطرابات هي من بين عوامل التغيب عن المدرسه والتسرب المبكر وضعف الاداء في القسم وهي من بين الاسباب المهمه والرئيسيه المؤديه الى ازدياد التغيب. لذا يشكل تعزيز الصحه مجالا مهما من الاستثمار في فئه الاطفال والشباب نظرا لحجم المشاكل المرتبطه بالصحه والسلوك ومدى تاثيرها على التحصيل الدراسي والمستقبل الحياتي للمواطن. هنا اشير الى بعض المعطيات لمنظمه الصحه العالميه التي تدعو ومنفتئه تدعو الى الاستثمار في هذه الفئه، فئه الشباب وفئه التلاميذ، لانها تعتبر يعني بين الوسائل المهمه او بين الاهداف المهمه لبلوغ اهداف التنميه المستدامه في افق سنه 2030. مما يقتضي حسب منطوق الكلام صاحب الجلاله الخطاب الملكي الثاني بمناسبه ذكرى تضخم سنه ثوره الملك والشعب، بما يقتضي بلورة استراتيجيه شامله من شانها وضع حد لتشتت الخدمات القطاعيه المقدمه للشباب، وذلك باعتماد سياسه تجمع بشكل متناغم ومنسجم مختلف هذه الخدمات، وهو ما يعني يمثله العمل او المخطط الجهوي البين القطاعي الذي يشكل محور هذا اللقاء. بالنسبه للاطار المرجعي لبلوره هذا المخطط الجهوي، هناك يعني تاتي على راسه التوجيهات الملكيه الساميه في مجموعه من الخطابات الساميه التي جلالته يدعو الى الاعتناء بهذه الفئه من المجتمع المغربي. كذلك دستور المملكه والفصل 31 الذي يدعو الى الحق في الصحه لجميع الشرائح المجتمع المغربي. كذلك المبادره الوطنيه للتنميه البشريه في شقها الثالث برسم الفترة 2019-2023 والتي تستهدف على وجه الخصوص الفئات الاجتماعية التي تعيش الهشاشة والإقصاء لا سيما الأطفال والشباب والأشخاص في وضعية صعبة. البرنامج الحكومي والقطاعي لفترة ما بين 2019-2022 وكذلك البرنامج العملي لوزارة الصحة 2017-2021. كذلك مخطط الصحة في أفق سنة 2025 وخاصة المحور الثاني الذي يدعو إلى تأسيس الخدمات والبرامج الصحية بشكل عام، وخاصة البرامج الموجهة لفئة الشباب والتلاميذ واليافعين بشكل عام. هناك السياسة الوطنية المندمجة للشباب، الرؤية الاستراتيجية لوزارة التربية الوطنية 2015-2030 وديناميكيات المجتمع المدني، حيث تواجد على المستوى الوطني وعلى المستوى الجهوي تواجد منظمات غير حكوميه تعمل من اجل ومع الشباب. للاشاره على مستوى الجهات التنميه والخنيفره هناك نسيج جمعوي يعني مهم
يشتغل في ميدان مجال التحسيس والتواصل في كل ما يتعلق بالمجال الصحي، وهي فرصه كذلك لتعبئه هذا الفاعل الجمعوي والمجتمع المدني من اجل النهوض بالصحه للشباب وتنزيل امثال لمختلف البرامج المتضمنه في المخطط الجهوي. كذلك كما جاء على لسان السيد ولي الجهه، هناك وجود اطار للشراكه بين قطاعات الصحه والتربيه الوطنيه والتكوين المهني والتعليم العالي والداخليه والشباب والرياضه منذ سنه 2012، وهي الاتفاقيه التي تم تعيينها سنه 2018 لتشمل بالاضافه الى القطاعات السابقه قطاعي الاوقاف والشؤون الاسلاميه والاسره والتضامن والمساواه والتنميه الاجتماعيه، من اجل الهدف هو استهداف فئات اخرى كالتلاميذ بالتعليم العتيق والاطفال والشباب ذوي الاحتياجات الخاصه ومتدربي ومتدربات التكوين المهني والتعليم الاولي. هنايا يعني مجموعه من البنيات والخدمات المقدمه على مستوى جهه بني الخنيفره. بالنسبه للمؤسسات الصحيه يعني التي مجال الصحه المدرسيه والجامعيه وصحه الشباب، المراكز الصحيه الحضاريه 47 مركز، المراكز الصحيه القرويه 121 مركز صحي، المستشفيات 11 مركز، المراكز الصحيه الجامعيه للاسف تتوفر الجهه على مركز جامعي طبي جامعي وحيد على مستوى جامعه بني ملال. فضاءات الصحه للشباب 4 الفضاءات اللي كتواجد حاليا على مستوى اقاليم الجهه، وهي فضاءات في الغالب ديال جلها يعني نون فونكسيونيل، ما خداماش نظرا لقله الموارد البشريه المتخصصه. كذلك بالنسبه للموارد البشريه المتوجهه على مستوى الجهه واللي عندها علاقه مباشره بهذا برنامج الصحه المدرسيه. بالنسبه للتقويم النفسي والحركي لا نتوفر الا على 7 اختصاصيين. بالنسبه للتقويم النطق 8 ديال الاختصاصيين. تقويم البصر 7 ديال المختصين في هذا المجال. بالنسبه للاطباء النفسانيين البسيكياتر 6 ديال الاطباء. طب العيون 12 طبيب وطبيبه، وطب الاسنان هو عندنا 13 طبيب وطبيبه. بعض المؤشرات المهمه لمستوى التغطيه الصحيه بجهه بني الخنيفره: الممرضون 1155 ممرض بنسبه ممرض لكل 1694 نسمه على الصعيد الجهوي بالمقارنه مع المستوى الوطني. الاطباء تتوفر الجهه على 262 طبيب توت كاتيجوري كونفوندو، بما فيهم الاطباء الطب العام. بالنسبه للطبيب ل 4956 نسمه مقابل 1542 نسمه لكل طبيب على المستوى الوطني. العرض التربوي يعني توزيع عدد التلاميذ حسب السلك والوسط والجنس، وكذلك المؤسسات التعليميه حسب السلك والوسط. كتبلغ عدد المؤسسات التعليميه بالجهه حوالي 295 مؤسسه تعليميه. مجموع التلاميذ هو 101143 حسب معطيات الموسم الدراسي ل 2019-2020. المؤسسات المرتدة من طرف الشباب حسب معطيات المديرية الجهوية للشباب والرياضة سنة 2018-2019. بالنسبة للمراكز السوسيو الرياضية توفر الجهة على 27 مركز. ملاعب القرب لتيران دو بروكسيميتي 21 ملعب. القاعة المغطاة 8 ديال القاعات. المسابح 10 والحلبات المطاطية 3. مخيمات القارة مخيم 1، مراكز حماية الطفولة 1، مراكز الاستقبال 1، دور الشباب 47، مراكز لخدمة الشباب 6. التعليم بالنسبة للتعليم العتيق تتوفر جهة بني الخنيفرة حسب الأطوار الدراسية والجامعية على 17 مدرسة، وعدد التلاميذ يبلغ 2440 حسب المعطيات المندوبية الجهوية للأوقاف والشؤون الإسلامية. بالنسبة للتعليم العالي كتوفر الجهة على 12 مؤسسة جامعية أو نواة مؤسسة جامعية. كذلك بالنسبه لقطاع التكوين المهني يبلغ عدد المتدربين حوالي 31894 حسب معطيات المصلحه الجهويه والتنسيقيه الجهويه لقطاع التكوين المهني بالجهه. ابرز التحديات المهمه بالنسبه لتنزيل المخطط الجهوي بجهه بني الخنيفره: هناك ضعف التنسيق بين الشركاء رغم وجود اتفاقيات الشراكه. هناك تنسيق ما يبقى تنسيق يعني ضعيف. عدم توفر معظم المؤسسات التعليميه على قاعات مجهزه قصد الفحص الطبي. هنا اشير الى الاهميه ودور الحمله الطبيه للكشف المبكر للامراض
لدى فئه التلاميذ، حيث تثبتت المعطيات انه مجموعه من المؤسسات الدراسيه اللي كيتوجهوا لها الفرق الطبيه اثناء هذه الحمله لا تتوفر على قاعات مجهزه قصد الفحص الطبي. في بعض الاحيان تضطر الفرق الطبيه انها تقوم بالفحص ديال دوك التلاميذ داخل القسم، هو كيشكل واحد النوع من لاستيغماتيزاسيون فيزافي التلاميذ اللي حاضرين. هناك كذلك مشكل التكفل بالحالات التي تم الكشف عنها اثناء الحمله، وكاين مجهود كبير من طرف وزاره الصحه، حيث هناك يعني كاين التكفل بطريقه مجانيه لا غراتويتي ديال لا بريزون شارج او نيفو ديال لي زوبيتو اثناء الحمله. ومن بعد الحمله يعني كيكون مشكل ديال التكفل بهذه الحالات، خصوصا ان معظم الحالات تكون تنتمي الى اوساط اجتماعيه فقيره وهشه. ايضا نقص الحاد في الموارد البشريه، خصوصا الموارد البشريه التي تعمل في مجال البرنامج الوطني للصحه المدرسيه، الخصاص في المعدات الطبيه والتقنيه الخاصه بالبرنامج، عدم توفر وسائل لتنقل الفروق الصحيه للمؤسسات التعليميه خاصه في العالم القروي. هنا اعود دائما الى الحمله الوطنيه لكشف مبكر للامراض في الفئه ديال التلاميذ، يعني التنقلات ديال الفئه ديال الفروق الطبيه، مجموعه من المدارس اللي كتواجد في الغالب الاحيان في المناطق القرويه وفي الجبليه هناك صعوبات، يعني بعض الاحيان الفروق الطبيه ما كيلقاوش يعني وسائل للتنقل للوصول لهاد التلاميذ اللي كيتواجدوا في المناطق بعيده. هذو بعض الصور سيد الولي الفحص الطبي المنتظم. كما ترون يعني عمليه الفحص ديال المنتظم ديال التلاميذ كتكون داخل القسم، مما يشكل يعني مشكل كبير بالنسبه لا للفروق الطبيه لا الفروق بالنسبه للتلاميذ. كذلك ابرز التحديات هناك يعني عدم توفر اقل من جهه على وحدات طبيه متنقله خاصه بالصحه المدرسيه. ومؤخرا كنتوجهوا بالشكر الجزيل للسيد الوالي الجهاد بن القنيطره، تم المد ديالنا على مستوى اقليم بني ملال في اطار المبادره الوطنيه للتنميه البشريه واحد الوحده طبيه متنقله ديال اللي فيها يعني الريفراكتومتر وفيها الفوتوي دونتير ديال طب الاسنان وطب العيون، اللي كنتمناو انه في اطار هذا المخطط انه كل اقليم انه تكون عنده هذا النوع من الوحدات الطبيه المتنقله قصد الوصول الى عدد كبير من التلاميذ خاصه في العالم القروي والمناطق الجبليه. ضعف التجهيزات، عدم انخراط جمعيات المجتمع المدني وكذا القطاع الخاص في مجال الصحه المدرسيه، عدم توفر جهه على مراكز مرجعيه للصحه المدرسيه، عدم توفر جهه على مراكز ومركز لمحاربه الادمان. بالنسبه للبرنامج البين القطاعي الذي تمت صياغته في اطار تشاركي مع مختلف الفاعلين ومختلف المتدخلين في هذا المجال على مستوى جهات الامام القنيطره. الهدف العام تعزيز صحه التلاميذ والطلبه والشباب وتنميتها، وذلك من خلال ارساء وتنفيذ وتنسيق تدخلات فعاله ذات وقع قوي على المستوى الجهوي والاقليمي. بالنسبه للاهداف الخاصه يروم البرنامج تعزيز الانشطه الوقائيه والتثقيفيه وكذلك الفحوصات الطبيه في المدارس والجامعات وفي المراكز الصحيه للشباب والمخيمات الصيفيه، تحسين الوصول الى الخدمات الصحيه للتلاميذ والطلبه والشباب، تعزيز الصحه النفسيه للتلاميذ والطلبه والشباب، تطوير بيئه داعمه للصحه والرفاه، تعزيز مشاركه وانخراط الشباب في جميع الجوانب المتعلقه بتعزيز الصحه، واخيرا تعزيز دور المراقبه والتقييم والدراسات والابحاث في هذا المجال. اغتنم هذه الفرصه سيد الولي لاقول أشير إلى قلة المعطيات على مستوى الجهة فيما يخص صحة هذه الفئة ديال التلاميذ والشباب. يعني طريقة الاشتغال ديالنا على إعداد أو تشخيص الوضع في المستوى الجهوي، هناك معطيات تهم كل قطاع، كمعطيات خاصة تهم صحة خصوصا الصحه النفسيه لهذه الفئه، فئه الشباب والتلاميذ. هناك يعني لا تتوفر جهه على ارقام رسميه، وهي مناسبه كذلك ندعو الى اجراء يعني مجموعه من الابحاث وبالتنسيق مع القطاع التعليم العالي لمعرفه المشاكل الحقيقيه لهذه الفئه على المستوى الجهوي. الهدف العام بالنسبه للمحاور، المحور الاول تم اعتماد 37 اجراء، بالنسبه للمحور الثاني تعزيز الصحه النفسيه تم اعتماد 12 اجراء، بالنسبه للمحور الثالث تم اعتماد 20 اجراء.
المحور الاول ارتئينا اننا نركزوا على مجموعه البرامج اللي غيكون عندها، اللي من المنتظر ان يكون لها وقع كبير على هذه الفئه. اولا احداث 5 مراكز مرجعيه للصحه المدرسيه باقاليم الجهه، خلق فضاءات للصحه للشباب بكل من ازيلان، خنيفره، وتزم وابي الجاد، تاهيل فضاءات الصحه للشباب ببني ملال، دمنات، والفقيه بن صالح، دعم الجمعيات والمشاريع الجمعويه من اجل احداث خدمات او انجاز انشطه تروم تعزيز الصحه والنماء وخاصه لفئه الاطفال والشباب في وضعيه هشه. دائما في اطار المحور الاول احداث وتجهيز 4 مراكز صحيه جامعيه بكل من بني ملال، خريبكا، الفقيه بن صالح وازيلان، دعم المراكز الصحيه المرجعيه للصحه المدرسيه بالموارد البشريه المتخصصه في طب الاسنان، طب العيون، الطب النفسي بشراكه مع القطاع الخاص او في اطار التعاقد، دعم اقاليم الجهه وخاصه اقليمي ازيلان وخنيفره بوحدات طبيه متنقله للصحه المدرسيه، قصد كما تعرفون اقليمي ازيلان وخنيفره المناطق الجبليه يعني يصعب يعني الوصول الى مجموعه من عدد كبير من فئه التلاميذ. تنظيم تظاهرات تحسيسيه وتوعويه جهويا واقليميا بمناسبه الاحتفال بالايام الصحيه الوطنيه والعالميه. كذلك حث الجماعات الترابيه وخاصه القرويه منها للمساهمه في تنقلات الفروق الطبيه الى المؤسسات التعليميه. دعم الانشطه الرياضيه بدور الشباب من خلال تنظيم مسابقات رياضيه جهويه وخلق قاعات مغطاه للرياضات الجماعيه. تصدير برنامج عمل سنوي لتتبع الفئات ذوي الاحتياجات الخاصه وادماجهم في عمليه الكشف الطبي. الصوره كما ترون هي الوحده الطبيه المتنقله اللي تم اللي توصلنا بها على مستوى المديريه الجهويه للصحه بجهه بني ملال الخنيفره في اطار دعم المبادره الوطنيه للتنميه البشريه. كذلك برمجه حملات طبيه سنويه لفائده التلاميذ بالتنسيق مع المديريه الجهويه للصحه والمندوبيات الاقليميه التابعه لها، لحملات طبيه سنويه لفائده التلاميذ التعليم الاعدادي الثانوي وطلبه المؤسسات التكوين المهني والتعليم العالي بالتنسيق مع كافه المتدخلين. بالنسبه للمحور الثاني والذي يهم تعزيز الصحه النفسيه للتلاميذ والطلبه والشباب، تمت الدعوه الى احداث مركز جهوي لمحاربه الادمان ببني ملال، تشجيع ودعم الدراسات والابحاث العلميه في مجال الصحه النفسيه بالشراكه مع جامعه السلطان مولاي سليمان، خلق قاعده بيانات جهويه على مستوى المديريه الجهويه للصحه لرصد وتتبع الحالات والاضطرابات النفسيه لدى فئه المراهقين والشباب كحالات الانتحار والعنف المدرسي، تعميم تجربه خلايا الانصات بجميع المؤسسات التعليميه بالجهه، تنظيم الملتقى الجهوي حول الصحه المدرسيه بجهه بني ملال الخنيفره حول موضوع الصحه النفسيه، والذي سيعتبر مناسبه لطرح مختلف المشاكل والتحديات في مجال الصحه النفسيه للشباب والتلاميذ على مستوى جهه بني ملال الخنيفره. هنا ندعوكم سيد الولي لدعمنا في هذا المجال، تنظيم الملتقى الجهوي الاول حول الصحه المدرسيه بجهه بني ملال الخنيفره الذي سيعتبر الاول على المستوى الوطني في موضوع الصحه النفسيه. بالنسبه دائما للمحور الثاني تعزيز الصحه النفسيه، القيام ببحث جهوي حول الصحه النفسيه بالوسطين المدرسي والجامعي للوقوف على اهم الاضطرابات النفسيه التي تعاني منها هذه الفئه بالجهه. اخر بحث جهوي تم القيام به سنه 2010 في اطار اعداديات بدون تدخين بشراكه مع مؤسسه لاله سلمى لمحاربه السرطان، ارساء برنامج مؤسسات جامعيه بدون تدخين. كان بالنسبه للجنه راينا انه تكون تجربه على مستوى 4 ديال الاقاليم، على مستوى 4 ديال الجامعات بالنسبه او الكليات بجهه بني ملال الخنيفره كتجربه اولى في اطار التعميم ديالها. خلق شراكات مع جمعيات المجتمع المدني المتخصصه في مجالات محاربه التدخين والمخدرات، الدعم النفسي ومحاربه العنف الوسط المدرسي والتحسيس والتكوين، احداث مركز جهوي للاطفال في وضعيه صعبه في بني ملال، توسيع شبكه خلايا الانصات للمؤسسات التعليميه ومراكز الطفوله والشباب، وضع مسلك محدد للعلاجات بمستشفيات الجهه لتسهيل عمليه التكفل بحالات الادمان والاضطرابات النفسيه. فيما يخص المحور الثالث الذي يهم توفير بيئه داعمه لصحه ورفاه التلاميذ والمراهقين والشباب، تم الاتفاق على احداث وتاهيل فضاءات المركبات السوسيو التربويه والثقافيه والرياضيه. يعني لا ليست ديال هذا البروجي بروبوزي من طرف المديريه الجهويه للشباب والرياضه على مستوى جهه بني ملال الخنيفره.
إحداث 33 ملعب للقرب في أفق سنة 2023، وضع خارطة جهوية للنقاط السوداء تخص المؤسسات التعليمية والجامعية ومؤسسات التكوين المهني بالتنسيق مع المصالح الأمنية، تكثيف الدوريات الأمنية بمحيط المؤسسات التعليمية لمحاربة السلوكات الإجرامية خصوصا ببعض النقاط السوداء، دعم العمل المدرسي بالشراكة مع المجالس الإقليمية ومجلس الجهة، تنظيم لقاءات سنوية للتوعية والتحسيس داخل المؤسسات التعليمية في مجالات محاربة التدخين، مخدرات، العنف المدرسي، السلامة الطرقية بالتنسيق مع الأكاديمية الجهوية للتربية والتكوين والمصالح الأمنية بالجهة والمديرية الجهوية للصحة بالجهة. كذلك تعميم برنامج إعداديات وثانويات بدون تدخين، 4 مؤسسات في كل إقليم كتجربة أولى سنة 2020 في إطار التعميم ديالها في أفق سنة 2023. كذلك تنظيم افتتاح جهوي لبرنامج إعداديات بدون تدخين، وضع برنامج جهوي سنوي لمراقبة ظروف الصحة والسلامة بالمؤسسات التعليمية والداخليات والمطاعم المدرسية ومراكز الاصطياف بالتنسيق مع القطاعات المعنية، تنظيم تظاهرات جهوية ومحلية للتواصل حول التشريعات المجرمة للسلوكات الخطيرة. ختاما طعنا أن نشير إلى مضمون الخطاب الملكي السامي بمناسبة ثورة الملك والشعب سنة 20 غشت 2018 من طوق الخطاب الملكي السامي. وها نحن اليوم ندخل في طورة جديدة لرفع تحديات استكمال بناء المغرب الحديث وإعطاء المغاربة المكانة التي يستحقونها، وخاصة الشباب الذي نعتبره دائما الثروة الحقيقية للبلاد. لقد سبق أن أكدت في خطاب افتتاح البرلمان على ضرورة وضع قضايا الشباب في صلب النموذج التنموي الجديد، ودعوت لإعداد استراتيجية مندمجة للشباب والتفكير في أنجع السبل للنهوض بأحوالهم. فلا يمكن أن نطلب من شاب القيام بدوره وبواجبه دون تمكينه من الفرص والمؤهلات اللازمة لذلك. علينا أن نقدم له أشياء ملموسة في التعليم والشغل والصحة وغير ذلك، ولكن قبل كل شيء يجب أن نفتح أمامه باب الثقة والأمل في المستقبل. انتهى من طوق كلام صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله. بالنسبة لمفاتيح النجاح رأينا أنها ممكن أنها سوف تساعدنا في تنزيل أمثل لمختلف المشاريع والبرامج المقترحة في إطار البرنامج الجهوي، توقع الحاجيات والمطالب الاجتماعية، تبني مقاربات وقائية شاملة ومندمجة، إشراك مختلف الفاعلين وكذا الفئات المستهدفة في بناء وتنفيذ البرامج والخدمات، التنسيق المستمر بين الشركاء على المستوى الجهوي والإقليمي وتبادل المعلومات لتحقيق التكامل فيما يخص تنفيذ المخطط، إعطاء الأولوية لدعم قدرات الشباب وإشراكهم، تبني ثقافة التتبع والتقييم من طرف القطاعات الشريكة بما في ذلك عقد الاجتماع السنوي للجان القطاعية الجهوية والإقليمية تحت إشراف السيد الوالي والسادة العمال لتقديم حصيلة المنجزات. وشكرا على حسن الإصغاء.